ازاي تتعامل مع جهاز البادي كومبوزيشن. كتير مننا بيبقى مظبط اكله وتمرينه وبيعمل قياسات وبيلاقي النتيجه طالعه وحشه جدا. هقول لكم على شويه حاجات بسيطه تاخدوا بالكم منها علشان القياسات تطلع مظبوطه. ان انا ما اكونش واكل قبلها، او يستحسن ان انا اكون على معده فاضيه. ما ينفعش ابقى متمرن ورايح بعديها اعمل انبادي. لازم اشرب ميه كويس قوي قبل القياسات بيوم علشان جسمي ما يبقاش جاف. ما ينفعش ان انا اكون لابس شراب وانا بعمل انبادي. لازم تمسح السنسور بمنديل كويس قوي. لازم وانا طالع على الجهاز بتاع الانبادي كعب رجلي ومشط رجلي يكونوا على السنسور مظبوط. اي معادن لازم تبقى بعيده عني وانا بعمل جهاز الانبادي. تامن حاجه ودي تخص البنات، ما ينفعش اعمل انبادي في وقت البيريود، لا قبل البيريود بيومين ولا بعد البيريود بيومين ولا وقت البيريود نفسه. ايه بقى الحاجات اللي انا محتاج اركز عليها وانا بعمل انبادي؟ هما 3 حاجات: الماسلز، الفاتس، الووتر. كل حاجه من دول موجوده في الانبادي ليها نورمال رينج. ده الانبادي لحد بيجنر. النورمال رينج ده اللي هو ايه؟ بيقول لك انت الفاتس بتاعتك رقمها كذا، والمفروض الطبيعي لسنك ولطولك ولوزنك ولجنسك المفروض تبقى من رقم كذا لرقم كذا. فاحنا بنحاول على قد ما نقدر نعدي حته النورمال في الماسلز، نحاول ان احنا نوصل للاوفر في حته الماسلز. بالنسبه للفاتس ايا كان بنحاول ان احنا نقلل في الفاتس. بالنسبه بقى لجزئيه الميه اللي طالعه لك في الانبادي، ما تقولش ان انت زي الميه، علشان الميه اللي موجوده في الانبادي دي ميه جوه الخلايا، ودي بتكون جوه العضله، ومعنى ان هي فيها زياده يبقى الماسلز بتاعتك بتزيد. وزي ما احنا عارفين طبعا ان العضله 70% منها ميه.